جماعة البنانيت، البنات اللي متابعيني، ده الشانزليزيه اهو، قوس النصر اهو. تنزل هنا كده مترو 2 تمام، تلاقي المحل ده، وهسيب لكم العنوان على الشاشة. أي حاجة ب 20 اورو ميد ان ايطالي. يلا بينا ندخل ونشوف المحل. بسم الله. كاتبين ب 20 اول 20 ده اول. بيقول لك بتقول كل حاجة هنا ب 20 اول جاكيت everything. Yes, all. بصوا يا جماعه، اي حاجه هنا ب 20 يورو، كل حاجه هنا ميد ان ايطالي. البنانيت اهو ميد ان ايطالي، شوفوا الحاجات الحلوه دي ميد ان ايطالي، جواكت بقى وحاجات حلوه. والله العظيم يا رجاله هتحسدكم، عندكم حاجات حلوه ب 20 يورو، يعني ده ب 20 يورو. شوفوا اي حاجه هنا ب 20 20 20 20 20. اي حاجه للبنانيت ب 20. يا بختكم، كل حاجه لكم رخيصه والله هتتحسدوا. شوفوا ده ب 20، البنطلون بالحزام ب 20، كله ميد ان ايطالي يا جماعه. 20 يورو. شوفوا ده 20 يورو يا جماعه. شوفوا الجواكت دي والبناطيل دي تمام اهو. تعالوا بقى العنوان على الشاشه اهو، كل ده ب 20 20 20 20 20. يعني انا البنطلون ده لوحده انا شايف 20. ده ايه ده؟ اشمعنى انتوا تفرقه عنصريه؟ تعالوا بقى المكان وقدامكم العنوان على الشاشه. ربنا يوفق الجميع. السلام عليكم.